الشخير عند الأطفال مش إشي عادي، بس أغلب الأهل بتعودوا على الموضوع لأنهم بفكروا أنها مرحلة وبتعدي. المشكلة أنه الطفل اللي بشخر نومه مش عميق، وكل ليلة نومه بتقطع أكتر من مرة من دون ما نحس عليه. ومع الوقت هذا كله بيطلع بالنهار على شكل عصبية، قلة تركيز، تشتت، وأحيانا مشاكل سلوكية. مع أن المشكلة ببساطة أن الطفل ما عماله بنام كويس. كثير ناس بربط الشخير مباشرة باللحمية أو اللوز، مع أنه في أسباب تانية زي حساسية الأنف، الوزن الزائد، أو مشاكل في تركيب الأنف والفك. عشان هيك إذا التشخير موجود معظم الليالي حتى وهو الطفل مش مرضان، التقييم الطبي ضروري جدا جدا، لأنه النوم الصح مش مجرد تفاصيل. النوم الصح هو أساس نمو الطفل، تطوره ونشاطه.